انا وبناتي راح نلعب محيبس، حلوين؟ واللي يخسر شي يسوي؟ يعض اللاخ. وانا عطتي ما ترحم. يلا ضم المحبس، خلي ايدك وراك وضميها، خليها لي ورا. لا، لي ورا، رجع ايدك لي ورا. اي، واختاري ايد. يلا ها، ضميتيه؟ اختار هنا. ها شنو؟ وين المحبس؟ والله ولعبتني. شو كنت لحقتي تضوين هيك. يلا تعال عضي. غرب النغر تعضقوا. ايش تعضين ابوك؟ شو تعضيني؟ لا انا عضك. تعال.